لما أنا بقرأ في الإنجيل أنا عندي مشكلة أحيانا، لأن يسوع المسيح أحيانا يتكلم كإنسان وأحيانا أخرى يتكلم كإله. يعني مثلا هو يقول لتلاميذه لا تدعوني صالحا بل ادعوا أبي صالحا. فأنا يعني واحدة جاية من خلفية إسلامية، النقطة دي دايما بتلخبطني، بحس انه انا في حيرة شوية انه افهم نقطة يعني مهمة وخطيرة زي كده في المسيحية. شكرا والرب يبارك حياتكم. المايك معاكم. ليه الرب يسوع كان بيظهر احيانا كإنسان بموقف الضعف، واحيانا يظهر كإله يصنع المعجزات ويقيم الأموات ويقول أنا في الآب والآب فيا، من رآني فقد رأى الآب؟ ده كان مهم جدا علشان نتأكد أنه جاء كإنسان كامل بنسبة 100% ما عدا الخطية، وأيضا كان إلها كاملا بنسبة 100%. ففي المسيح اتحدت الطبيعتان الإلهية والإنسانية زي ما بنقول دون مزج أو اختلاط، وهاتان الطبيعتان تمثلت كل منهما بنسبة 100% في شخص المسيح. فبنلاقيه في أحيان كتير إنسان صرف، حين يحكم عليه وحين يضرب وحين يتألم وحين يجوع وحين يعطش وكل الحاجات دي إنسان بنسبة 100%. وأراد الله الآب أن يظهر إنسانية المسيح لأنه جاء لكي يفدي الإنسان. ما ينفعش أي حد يفدي الإنسان إلا إنسان، ولكن بشرط أن يكون بلا خطية. فهذا هو الشخص الوحيد الذي كان إنسانا كاملا ولكنه بلا خطية. فكان مهم إظهار صورة المسيح كإنسان كامل.